بسم الله الرحمن الرحيم. وحشتوني وحشتوني وحشتوني. عشان كده رجعت لكم بوصفه سهله جدا وبسيطه، مش تاخد مننا بالظبط 3 4 دقايق. وصفه البرجر البيتي الاقتصادي الفراخ. عاملين النهارده بالفراخ مش باللحمه. طبعا اللحمه غاليه، فقلت ايه نعمل برجر بالفراخ. بجد يا جماعه طالع خطير خطير خطير، وبجد يعني بطريقه سهله قوي قوي. لو عايزين تشوفوا الفيديو دوت، اول حاجه خش دعموني باللايك واشتراك في القناه، وبعد كده خشوا اتفرجوا على الفيديو بتاعي، ويلا بينا نشوف الفيديو البرجر الفراخ البيتي الاقتصادي. النهارده وصفتي اللي هي البرجر الاقتصادي بتاع الفراخ. محتاجه ايه؟ مقادير بسيطه جدا وسهله، مفيش اي حاجه. نص كيلو من البانيه او الصدور عادي المخليه، بطاطس مسلوقه، بطاطسيتين وسط مسلوقين، بصلايه، عندي بضايه، عندي بهارات ملح، 7 بهارات، بابريكا، شطه، جنزبيل، فلفل اسمر. وهاخد معاهم معلقتين من البقسماط المطحون. هعمل ايه؟ كل اللي انا هعمله هجيب الكبه بتاعتي واحط فيها نص كيلو البانيه. حطيت نص كيلو البانيه، واحط معاها البصلايه اقطعها. وحشتوني جدا يا جماعه فعلا، والله اتاخرت عليكم بقالي كتير ما نزلتش فيديوهات، بس والله معلش بقى كانت ظروف وامتحانات العيال وكده. ان شاء الله نرجع كده مع بعض ونتفاعل واقدم لكم فيديوهات حلوه تعجبكم. ما تنسوش بقى تخشوا تدعموني باللايك والاشتراك في القناه. حطيت هنا اهوت البصلايه مع البانيه. هحط معاه البهارات كلها. ليه؟ انا عايزه البهارات تخش تمتزج حلو قوي مع الايه البانيه وانا بفرمه. كلها كده. البرجر ده اساسه البهارات. واقوم هضرب البانيه حلو قوي مع البصلايه حلو قوي في الكبه. انا كده فرمت البانيه حلو قوي مع البصلايه. بصوا بقى نعمل ازاي. هعمل ايه؟ هنزل معاه البطاطسيتين المسلوقين حلو قوي. سهل جدا يعني على فكره. البانيه دوت معلش البرجر دوت طريقته سهله قوي قوي، يعني هو اقتصادي، ما فيهوش بقى ولا فول صويا ولا برغل ولا اي حاجه. وبالعكس، ونص كيلو بانيه بيعمل كميه محترمه قوي يعني انت هتشوفوا دلوقتي نص كيلو بانيه هيعمل كميه ما شاء الله عليها. وهقوم اضيف معاهم معلقتين البقسماط. بس هرجع اضرب تاني في الكبه، وهرجع اقول لكم نعمل ايه تاني. انا كده فرمت البطاطس مع الفراخ. كل اللي انا هعمله هعمل ايه؟ هجيب البيضه واكسرها فوق الخليط. ماشي. واحط معاها البيض طبعا بيحب ايه رشه فلفل اسمر صغير كده، واقوم ضربها تاني. وده كده شكل البرجر بتاعي بعد ما طلعته من الكبه. بصوا يا جماعه شكله عامل ازاي. انا بقى دلوقتي هدخله التلاجة لمده نص ساعه، وهرجع اشكله معاكم تاني. وده شكل البرجر بتاعي بعد ما طلع من الفريزر اتماسك مع بعضه حلو قوي. هعمل ايه يا جماعه؟ انا هجيب معلقه من الخلطه كده اهو، وعندي كيس اي كيس بتاع تلاجة خزين. ده طبعا لو ما عندناش مكبس البرجر، عشان انا بسهل لكم. واحط فيه كده اهو معلقه البرجر، واقوم لما الكيس كده على بعضه شايفين اعمل كده اهو، واقوم مبططه عليه كده اهو، امسكه كده اهو، اقوم بطه عليه واخبط كده اهو. كده هيديني شكل البرجر بتاعي. بصوا شكله هيبقى عامل ازاي. شايفين؟ ده البرجر بتاعي، برجر الفراخ. انا بقى عشان ما اطولش عليكم الفيديو هخلص الكميه ديت، وهقلي البرجر ده على نار هاديه في طاسه تيفال يفضل، معاها معلقه زيت واحده، مش تكتر فيها قوي. وهنشوف بقى كده هوريهولكم وانا بقليه برضو. وده شكل البرجر بتاعي جميل جدا واقتصادي وحلو. بصوا يا جماعه ده شكل البرجر بتاعي وانا بعمله على الطاسه.